السلام عليكم ورحمة الله، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب يلقاكم هذا الفيديو هذا في أحسن الأحوال يا مولانا يا كريم، تتمة للفيديوهات السابقة اللي حطيت لكم واللي بارطاجيت معاكم فيها التجارب والخلاصة كيف ما العادة اللي استخلصتهم من الحياة ديالي ومن التجارب اللي عشتها، اللي هضرت لكم فيها على التعلق وعلى كيفاش أننا نتخلصوا من التعلق، وشنو هما الحوايج اللي خاصنا نديرو باش نتخلصوا من التعلق هذا، وكيف ما قلنا نعترفوا بعدا بأننا راه متعلقين مثلا بشخص ولا بشيء ما حدنا كنتعلقوا وهذاك الشيء بعد وهذاك الشخص مثلا كيبعد، نفهموا ونعرفوا بأننا متعلقين ونحاولوا نفهموا السبب علاش حنا متعلقين، واش احتياج كنحتاجوه كنستمدوا مثلا متعلقين بالفلوس أنهم يكونوا عندنا مثلا الأمان، كنستمدوا الأمان من دوك الفلوس، نفكوا داك التعلق نهائيًا، نستمدوا دائمًا الاحتياجات ديالنا من المصدر الرئيسي اللي هو الله سبحانه وتعالى، خصوصًا في هاد الشهر هذا حاولوا أنكم تخلّصوا من أي تعلق كتعانيوا منه في حياتكم، تخلّصوا منه، التقرب من الله سبحانه وتعالى ب ب ب ب بال بأننا نحصلوا على هاد الاحتياجات هادو ونعمّروهم من الخالق سبحانه وتعالى، من الصفات، من التكبير، الصفات ديال الله سبحانه وتعالى، من التكبير ديال الله سبحانه وتعالى لداخل ديالنا على هاديك الحاجة اللي حنا متعلقين فيها، حيت أي حاجة كنتعلقوا فيها عن تجربة كتألموا فيها، كنتألموا فيها، كنتألموا فيها، هي اللي أكتر حاجة كتألمنا، أي حاجة كتحسوا بها كتألمكم في حياتكم عرفوا بأنكم متعلقين بها، حاولوا تفكوا التعلقات ديالكم بالأشياء، بالأشخاص باش تعيشوا مرتاحين. بالنسبة لواحد المسألة أخرى أن التعلق هو كيخلي قاع الأبواب مسدودة في حياتنا، الرزق، العلاقات، الخدمة، كلشي كيتسد، كلشي عن تجربة، كلشي كيتحبس، حتى كنفكوا داك التعلق عاد ديك الساعات كيتفتحوا لينا الأبواب ديال الرزق، ديال العلاقات الصحية، ديال الراحة، عرفتي المتعة ديال التعلق راه بوحدها. راه ديال فك التعلق عفوًا راه بوحدها، راه ماشي هي التعلق، التعلق راه كلها توتر، كلها أعصابك مشدودة، تفكيرك منحصر على ديك الحاجة اللي نتيا متعلقة بها، راه واحد الألم، واحد العذاب نفسي راه بوحدو، وإن شاء الله يلقاكم هذا الفيديو هذا في أحسن الأحوال، فيديوهات لاحقة إن شاء الله بإذن الله.